السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد الموقع اللي غادي يخول لنا أننا نستعد جيدا لمباراة التوظيف أو ما يعرف بمقابلة عمل en français l'entretien d'embauche. Donc comment réussir هذا l'entretien d'embauche, quels sont les outils ديال la préparation كيف ما تتعرفوا خاص يكون عندك un bon CV, une bonne rédaction ديال la lettre de motivation ديالك. دونك كيف ما تعرفوا في اون ماتيير ديال لي سوفت سكيلز تيقول لك بانه باش تنجح في واحد المقابله ديال العمل خاص تكون عندك لا بريباراسيون، يعني لي ستاتستيكمون بارلون 70% بور ريوسير ان انتروتيان دومبوش سي 70% بريباراسيون، يعني 70% واحد لا بروبورسيون اللي هي كبيره وكبيره بزاف. كتبقى ديك 30% اللي هي ديال لي سوفت سكيلز، يعني ديال الكفاءات السلوكيه ديالك، يعني كيفاش كتصرف قدام لو ريكروتور ايتترا. اذا ما نطولش عليكم شوفوا هذا الموقع هذا. يعني هذا الموقع غادي يخول لكم انكم كومون ديراج لاغ دو فوندر، يعني كيفاش تبيع راسك في لونتروتيان دومبوش. كيعطيك واحد اون بانوبلي ديال لي ريبونس، واحد الخيارات كثيره، وممكن يعني تريديجي هذوك الاختيارات اللي كيعطوك وانت كتبقى تكوشي يعني كوم ان روبو وكتشوف. يعني تقدر ترتجل في لو سيت كوم كوا، يعني كتمشي زعما مرتاح لونتروتيان دومبوش وكيسولوك تقريبا في جميع الاسئله اللي هما فريكونت اللي هما كيطرحوا بزاف. وكيف ما كتعرفوا الاسئله راه باينين، بريزونتيفو لي موتيفاسيون على لو بوست اللي دفعتي ليه، بوركوا هاد الشركه وعلاش ما اختارتيش الشركه الاخرى، شنو هما لي كاليتي لي ديفو ديالك، دي كيسيون على ليفوليسيون دو كارير، وكيسولوك واش عندك سؤال مثلا في على لو بوست ولا شي حاجه بحال هكا. اذا دابا نشوفوا هذا الموقع هذا اللي هو لو سيميلاتور اونتروتيان دومبوش اون لي. دونك الناس ما كتعرفش كيفاش يعني تبريزونتي راسها في لونتروتيان. هذا الموقع هذا هو موقع جيد جدا وتعطيك واحد يعني ما عندكش فين الدور، يعني كل شيء، وكيعطيك دي ريبونس اللي ما بريسيز. يسيفي جيست تختار لو بروفيل ديالك. يعني هنا لو بروفيل، ملي تنهضروا على لو بروفيل ديالك، واش انت يعني يلاه لوريا يعني فريشمون ديبلومي، ولا ديجا خدمتي في شركه وباغي تدفع شركه اخرى، او لا اون اكتيفيتي سيتادير انت خدام وباغي تلقى محسن مثلا. دونك هذا هو لو سيت ديال ابيك، هذا هو لو سيت ابيك اونتروتيان سيميلاتور دونتروتيان دومبوش. فوالا هذا هو لا بلاتفورم ديال لو سيت. اذا نبداو على بركه الله. كيف ما تشوفوا هنايا bienvenue vivez l'entretien côté candidat et recruteur، يعني هنا كتلعب قدام لو recruteur. entraînez-vous à répondre à tout type de questions d'un entretien d'embauche، يعني كيقول لك هنا كيفاش تجاوب على اي نوع من الاسئله اللي ممكن يطرح لك في واحد المقابله في لونتروتيان دومبوش. اذا غادي نكليكيو على لو بوطون ديماري. اذا غنختاروا هنا لو جونغ ديالنا اون فام مثلا اوم، ولا ديغي مثلا واش 5 مينوت 10 مينوت 15 مينوت، نديرو 5 مينوت باش نشوفوا. Bonjour, je suis le recruteur. Avant de débuter l'entretien, je souhaite savoir qui vous êtes. Choisissez votre profil candidat. يعني هنا في لا بريزونطاسيون ديال الموقع تيقول لك خصنا نعرفوا البروفيل ديالك، واش انت اون اكتيفيتي ولا اون ريشيرش دومبلوا ولا جون ديبلومي. اذا نختاروا هنا اللي كيهمنا اكثر هما لي كانديدا جون ديبلومي ou bien en recherche d'emploi. donc on va appuyer على كانديدا en recherche d'emploi. هنا تعطوك لي تيماتيك اللي بغيتيهم يسولوك فيهم، مثلا واش لو باسي بروفيسيونيل، يعني بالنسبه لهذا اللي ديجا خدم في شركه ولا شركات ولا دي ستاج يسولوك عليهم، واش يسولوك على لي كومبيتونس، واش يسولوك على لو كومبورتمون او ترافاي، واش يسولوك على لو بروجي دو كارير ديالك، فورماسيون، على لا ريمونيراسيون، دي كيسيون بزاف لا ريمونيراسيون، على لا بيرسوناليتي ديالك، على لا بروجيكسيون ديال لوبوست يعني ليفوليسيون دو كارير باغ اكزومبل، على لا سيتواسيون بيرسونيل، على لي اكتيفيتي اكسترا بروفيسيونيل، على l'environnement du travail، على لي موتيفاسيون، ولا على يعني لا كونكلوزيون. حنا غنديرو كوشي تو وغادي نديماريو لونتروتيان ونشوفو لي ريبونس كيفاش غادي يكونوا، يعني باش نشوفو جميع الانواع ديال لي ريبونس اللي كاينين. بيان سور حنا اخترنا 5 دقائق يعني ما كافياش باش يسولونا في هادشي كامل، دونك خاصك دير 15 مينوت ودير كاع هاد لي تيم كوم كوا غادي تاخد اون ايدي جلوبال على لونسومبل دي كيسيون اللي كيطرحوا. دونك اون فا ديماري لونتروتيان. دونك غنكليكيو على البوطون تحت. Quelle est votre principale compétence? يعني كيسولوك هنا على الكفاءة ديالك، وهذه سي اون كيسيون بيج، لان واش الكفاءة ديالك كيكوانسيد مع لو بوست ولا انت غادي تجاوب يعني دو فاسون لي سبونطاني. دونك هنا لي شوا اللي كيعطوك هما
à peu près tout ce que vous pouvez lire sur mon CV, يعني داكشي اللي عطيتو في السي ou bien تقدر تجاوبهم je suis particulièrement adaptable. هذه c'est une qualité يعني adaptabilité يعني كنتأقلم في أي environnement de travail. Le management et le commercial هذا ça dépend le poste مثلا واش le poste administratif ولا commercial ولا تقدر تجاوبهم او بون كيسيون جو نو سي با ترو. دونك هنايا نديرو ان شوا مثلا نديرو لو مانجمنت et le commercial ونشوفو. Analysons cette réponse et découvrez nos conseils pour vous aider à convaincre le recruteur. دونك التحليل ديال هاد لا كيسيون هو هذا. دونك غنشوفو سي ان بون ديبي دو ريبونس مي ترو جينيرال يعني فاغ بزاف. دوني دي زيكزامبل خاصك تحاول تعطي مثلا امثله illustré par des réalisations dans vos anciens postes يعني خاصك تحاول تجسد ليهم داكشي في الانجازات اللي درتي في لي بوست اللي فاتوا ايتترا. دونك هنا كيعطيك دي كونساي على هذاك الجواب اللي اختاريتي. دونك نديرو شوازير اون اوتر بيرسون ونشوفو مثلا نديرو جو سوي بارتيكوليرمون ادابتابل. دونك هنايا كيعطوك لانيز ديال هاد لا كيسيون لو فيت ديتر adaptable pardon est une qualité. هنا كيقول لك لي زافونتاج ديال هاد لا ريبونس اللي درتي. cette question doit vous permettre de mettre en avant les domaines. دونك هنا كيشرح لك وكيعطيك لاناليز ديال هذوك الشوا اللي اختاريتي. دونك انت كتكليك عليهم بثلاثه وكتحاول تكتب في ورقه يعني اون اناليز ديال اون ريبونس اللي هي بيان بريسيز وكتمشي لونتروتيان ديالك يعني مرتاح كوم كو عندك اون ايدي جلوبال ها الريكروتور ملي كتجاوبو شنو هي لا بيرسيبسيون ديالو في هذيك لا ريبونس حتى اللي كتقول. دونك هادشي علاش قلت لكم انا بوغ ريوسير ان انتروتيان دومبوش راه سي 70% بريباراسيون اكثر من 70% يعني هو استعداد ما تبقى فتبقى كيفاش كتصرف ايتترا. دونك ندوزو للوتر كيسيون هي لا فلاش اللي هي لتحت ادروات. هنا قال لك si vous aviez le choix entre plusieurs propositions, pour laquelle opteriez-vous? دونك الا عطاوك واحد المجموعه اختيار ديال واحد المجموعه ديال الاقتراحات شنو ممكن تختار. دونك cela dépendra de l'aspect rémunération. واش تختار مثلا الخلاص je prendrai le temps d'étudier le pour et le contre de chaque proposition afin de faire le bon choix. دونك غادي نحاول اني ندرس شنو هو اللي مزيان واللي خايب كل اقتراح باش نختار هذاك لو بون شوا. sans hésiter je vous dirai oui يعني بدون تردد غادي نقول لكم نعم. je ne sais pas. دونك هنايا كيعطوك واحد المجموعه انت كتختار مثلا نديرو لا ريمونيراسيون cela dépendra de l'aspect rémunération. شوفوا لاناليز. دونك هنا كيشرح لك لاسبي ريمونيراسيون واش طحتي في لو بياج ولا لا. دونك هنا كيشرح لك اون ديتاي يعني لا ريبونس ديالك فين غادا واش مزيان شنو هما لي كاليتي ديولها كيفاش دعم هاد لا ريبونس ايتترا. Quelles ont été vos réalisations marquantes? هنا كيسولك على واحد مثلا ليفينمون ديكلونشور ديال لا كارير ديالك كيعطوك الاختيارات مثلا جي عطوك مثلا اليوم انا تيلمون ديفيسيل دو توت لي زينيميري عندي مثلا بزاف avoir réussi à décrocher cet entretien et être là devant vous زعما انني نجحت قدامكم هذاك راه سيت اون رياليزاسيون بالنسبه لي اللي هي واعره. مثلا نديروها نشوف واش غيقولوا لينا. هنايا قال لك cette réponse est trop visiblement de la flatterie ce qui n'intéresse pas le recruteur. هنا كيقول لك بان هاد لا ريبونس يعني شويه بعيده وما يعني ما كتاتيريش لو ريكروتور. il souhaite avant tout identifier vos motivations يعني بغى يعرف من خلال هاد لا كيسيون التحفيزات ديالك. اذا هاد الموقع هذا الموقع اللي هو جد مهم وتيتريتي يعني تيوضع لك يعني لونسوم يعني هاد الناس هادو خبراء وضعوا هاد لا بلاتفورم و دي كوتي ريكروتور شنو كينتظروا من لو كانديدا في هذوك لي بروفيل اللي شفنا في الاول يعني سوا جون ديبلومي ولا اون اكتيفيتي ولا يعني en recherche d'emploi. Quelles sont pour vous les conditions de travail idéales? هنا لي كونديسيون دو طرافاي ايديال هما الاقتراحات اللي كاينين. مثلا جو مادابت ا تو ولا اتر انتيغري اون ايكيب. مثلا هذه هي نديرو لا ريبونس الاخرى كيعطوك لاناليز ديالها. Pensez-vous être quelqu'un de productif? هذا سؤال اخر مثلا pensez-vous être quelqu'un de productif واش انت vous êtes زعما لو ميور زعما عندنا حنا pour donner هذيك لا valeur ajoutée في لو بوست ايتترا. دونك مثلا وي جي توجور هذه سورتو هذا كيكونوا في دي بوست سورتو كوميرسيال اللي كيكون فيهم لوبجيكتيف. ديروا مثلا جواب تاني وي جي توجور ديباسي مي اوبجيكتيف دو فونت. تيقول لك اتونسيون مثلا هنا درت هذا الجواب هذا رابيدمون et attention à ne pas vous montrer trop sûr de vous, cela pourrait vous desservir auprès du recruteur. يعني هذا الجواب هذا سرعتي فيه وما كاش عليك ديرو. مثلا كيعطوك هنايا شنو هما لي كونساي شنو كيفاش تعبر عليها. جو في مثلا هاي بريفيري اون فورميلاسيون بلو نيونسي جو في ا توجور اتر يعني هنا كيصححوا لك لي ريبونس اللي درتي. فوالا هذا هو يعني غروسو مودو لو ليان. كنتمنى ان الموقع يعجبكم وتسناونا في الفيديو الجاي.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.